أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ويرسل عليكم حفظة ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وحفظناها من كل شيطان رجيم. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وربك على كل شيء حفيظ. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. إن كل نفس لما عليها حافظ. اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا. أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر. فإنك قلت وقولك الحق إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كافها يا عين صاد حاميم عين سين قاف. قوله الحق وله الملك ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألبانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. صدق الله العظيم.